اول شيء احنا متعلمين على الفوز، الحمد لله، الحمد لله على الفوز، بس اكو ناس سهرناها، سهرنا ما يسهر، سهرنا ما يسهر للنوم. وعلي هسه يجي الكلاسيكو وعلي اسلكم مثل العام. بس اهدى اهدى. انا ما اهدى. اهدى، يجوز نايمين ومو بحاله. لا يا حاج. شبعانين نوم. شايف المخابرات اللي جتني ولا قبل اللعبه؟ ها يا مين مصاب؟ ها خالي، روح نوم لك، روح نوم. بعدك اول لعبه، اعصابك، بعدك اول لعبه حبيبي. خالي، انا العام مهما كانت ريال قمة مستواها قدامنا مكفخه، هاي للتاريخ، ريال مهما تكون قوية قدامنا لا شيء. لعبتك اليوم ويا من؟ انا خمس. ويا من؟ وين الكاس غير؟ ايش عليه ويا المدريد؟ ها؟ اهم شيء هو خصم الابدي، خصم الابدي. بالنهاية نتلاقى، والله العظيم نهائي وراويك والقران. الزلمة يجي، الزلمة يجي.